Après 24 heures d'incubation à 37 degrés dans un incubateur, نديرو la lecture تاع l'antibiogramme et la lecture تاع la P10S. نبداو بلا lecture تاع l'antibiogramme. L'antibiogramme après 24 heures d'incubation يكون كيما راكم تشوفوا في هاد les deux boîtes Petri. كاين une croissance bactérienne وكاين des disques وكاين des zones d'inhibition autour les disques d'antibiotiques. هاد les zones d'inhibition واش معناتها؟ معناتها انه لو ديسك d'antibiotique diffusa l'antibiotique وما خلاش نمو البكتيري حول الديسك. كيفاه نديرو لا ليكتور تاع l'antibiogramme؟ لا ليكتور تاع l'antibiogramme تكون عن طريق لا CMI اللي هي لا concentration minimale inhibitrice ونكومباريوها مع لا concentration critique inférieure et supérieure باش نقدروا نعرفوا اسكو هاد لو جيرم باش نعرفوا هاد لو جيرم اسكو سنسيبل ولا ريزيستون ولا انترميديير لهاد لانتيبيوتيك. هاد لا CMI اللي يحب يطلع عليها يزيد يفهم اكثر. احنا نبسطوها بشكل بسيط جدا. نحسبوا لا زون، نحسبوا لو ديامتر دينيبيسيون كيما راكم تشوفوا في الصورة. هاد لو ديامتر دينيبيسيون نحسبوه بالمسطرة ونحسبوه بالمليمتر ونكومباريوه مع اون اباك دو ليكتور تكون عندنا من قبل كيما راح تشوفوا كيما راكم تشوفوا في هاد لاباك دو ليكتور. كاين اون ليست تاع لي زانتيبيوتيك وكاين لا شارج دو ديسك en microgramme وكاين لو diamètre critique en millimètre. لو diamètre critique هو لو diamètre تاع لا زون دينيبيسيون اللي حسبناها من قبل بالمسطرة في لابوط بيتري. وكاين لا كونسونطراسيون كريتيك بالميليغرام اون لتر. حنا راح نشوفوا فقط لو diamètre critique en millimètre. نعاود نذكروا لو diamètre critique هو لو diamètre تاع لا زون لو diamètre دو لا زون دينيبيسيون اللي حسبناها من قبل بالمسطرة. باش نفهموا أكثر ناخذ على سبيل المثال لونتيبيوتيك سيفوتاكسيم. سيفوتاكسيم لا شارج دو ديسك اللي استعملناها هي 5 ميكروغرام. إذن لو ديامتر تاع لا زون دينيبيسيون إذا كان خرجت لنا أكثر من 20 مليمتر هنا نقولوا أنه سنسيبل. إذا كان لو ديامتر تاع لا زون دينيبيسيون اللي حسبناها خرجت لنا أقل من 17 مليمتر نقولوا ريزيستون. إذا كان ما بين 17 و 20 مليمتر نقولوا انترميديير. نفس الشيء يطبق مع باقي لي زانتيبيوتيك. تنبيه فقط ويجب مراعاة لا شارج دو ديسك تاع كل واحد، يعني لا شارج دو ديسك المطبقة في الانتيبيوغرام. أما بالنسبة لا ليكتور تاع لا P10S، أول شيء نقوم به بعد ما نخرجوا لا غاليري P10S من الانكوباتور. أول شيء نقوم به هو إضافة رياكتيف كوفاكس للأندول باش نعرفوا اسكو أندول بوزيتيف ولا أندول نيجاتيف. أيضا إضافة رياكتيف تيديا للمكان المخصص في التيديا، التوب اللي فيه تيديا. لا ليكتور تكون عن طريق لانديكاتور كولوري. لانديكاتور كولوري يعني لو شونجمون تاع لي كولور تاع لي توب تاع شاك بارامتر. طريقة لا ليكتور تكون عن طريق هذا الطابلو اللي يكون موجود في الكوفري تاع الرياكتيف. على سبيل المثال لو بي جي يكون نيجاتيف انكولور، يكون كيتبدل يولي جون يولي بوزيتيف. هنا راح نديرو لا ليكتور. لو بي جي بوزيتيف، غلوكوز بوزيتيف، لارابينوز بوزيتيف، لال دي سي إلو دي سي نيجاتيف، سيترات نيجاتيف، لاش دو زيس نيجاتيف، لوري نيجاتيف، تيديا نيجاتيف، تيديا نيجاتيف. لاندول كيكون انو بعد اضافه الكوفاكس كيكون انو روج بوزيتيف، كي تكون انو مارون سي نيجاتيف. هنا كاين انو روج سي بوزيتيف.
الأوكسيداز نيجاتيف درناه في تيست من قبل، نشوفوه مرة أخرى إن شاء الله. إي الآن أو بوزيتيف. قوموا بحساب فقط. بالنسبة الأولى 7005 نتحصل على كود. هذا الكود هو 7005. هذا الكود نقارنوه بطابلو يكون عندنا ديجا من قبل. هذا الطابلو هو موجود أيضا في الكوفري تاع الرياكتيف. هذا الطابلو يكون فيه مجموعة من لي كود. نروح نشوفوا الكود تاعنا اللي تحصلنا عليه هو 7005. وهاي 7005. نلقاو عندنا احتمالين. الاحتمال الأول هو بكتيريا اسمها بونتوي SPP. الاحتمال الثاني هو إشيريشيا كولي، أو عن طريق تطبيق موجود على متصفح جوجل كروم. رابط هذا التطبيق موجود في صندوق الوصف أسفل الفيديو. المزايا تاع هذا التطبيق أنه يعطينا نسب مئوية لكل احتمال. يعطينا نسبة مئوية للاحتمال الأول بونتوي SPP، ويعطينا نسبة مئوية للاحتمال الثاني اللي هي إشيريشيا كولي. كما ترون في هذه الصورة أنه أعطانا نسبة 49% بالنسبة لبونتوي SPP و 40.4% بالنسبة لإشيريشيا كولي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.